السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وعواشركم مبروكه، ندخل لكم بالصحة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. نشارك معكم واحد la commande البنات وجدتها لواحد السيدة، الصحة والراحة اختي. بغيت غير نشارك معكم هاد الشكيلات، الصراحة جاو زوينين، بغيت نشاركهم معكم. الا عجبوكم مرحبا بكم البنات. صايبت ليها الشيلان، كل شال بالشدة ديالو، هادو اللي تشوفوا كل شال البنات بالشدة ديالو. ها نتوما بحال هاد الابيض ومخدوم بال blanc cassé، هذه بالشدة ديالو. والشال البنات شفتوا صراحة جا زوين كلهم البنات، هادو شيلان والشدة ديالهم. ونقولوا لي الراي ديالكم كي جاو. هذا الصراحة حتى هو بحالو، غير هذا في البيض والاخر في ال blanc cassé. هذا حتى هذا البنات شده صغيرة بالشال ديالها، ها هو الشال ديالها ولا مخدوم بالكروشي. هذا حتى هو شال والشدة ديالو، هذا ديال الجوهرة. صراحة كلهم جاو غزالين، نتمنى يعجبوكم. الا عجبكم البنات ما تنساوش ديروا commentaire و like، like البنات الفيديو الا عجبكم، وعطوني الراي ديالكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. ها نتوما البنات، هاد الشدة الحمراء هادي هي اللي ما عندهاش الشال غير بوحدها. هذا تا هو شال والشدة ديالو. هاد ال pistache البنات جا واعر الصراحة، البيض وال pistache بالشدة ديالو. وهادشي اللي كاين البنات، خليكم على الفيديو وعطوني الرأي ديالكم، وعواشركم مبروكه. السلام عليكم، الى فيديو الجاي. انا بغيت غير نشارك معكم شكيلات، قولوا لي الشكل اللي عجبكم هنايا، قولوا لي نخدموا معاكم، حطوا معاكم ان شاء الله في الفيديو. السلام عليكم، الى فيديو الجاي ان شاء الله.